أهلا بيكم. هقدم لكم النهاردة شرح لطريقة تنفيذ الشنطة اللطيفة دي. الموديل في الأساس حجمه صغير، لكن ده ما يمنعش إننا ممكن ننفذه بأي حجم. هستخدم خيط المكرمية القطن، ونقدر نستخدم أي نوع خيط نفضله. هنحتاج 250 متر، وده من المكرمية القطن كان بيعادل 450 جرام تقريبا. الخيط ده سمكه 3 ملي، علشان كده هستخدم معاه إبرة 5 ملي. أعمل عقدة بداية واشتغل 21 سلسلة. من السلسلة التانية أبدأ أشتغل غرز حشو في حلقة ظهر السلسلة. آخر سلسلتين في السطر هعمل فيهم تزايد، يعني بشتغل 4 غرز حشو فوق آخر سلسلتين. سلسلة وأبدأ السطر التاني واشتغل حشو في كل غرزة. المفروض إن عدد الغرز هو 22. بنشتغل الحشو في الحلقتين. بيخلص السطر التاني وأبدأ السطر التالت، والسطر ده هيكون من 24 غرزة. الزيادة بتكون في آخر غرزتين. السطر اللي بعده بيكون ثابت من غير أي تزايد. السطر الخامس هيكون من 26 غرزة، وبرضو التزايد في آخر غرزتين. بكده أنا اشتغلت 5 سطور، زودت 3 مرات في السطر الأول والتالت والخامس. كل مرة كنت بزود غرزتين، فالسطر الأخير فيه 26 غرزة، مع إن سلاسل البداية كانوا 20. من السطر السادس بشتغل سطور ثابتة كلها من 26 غرزة. عدد السطور الثابتة دي هيكون 18 سطر. بعدهم بنبدأ نعمل تناقص. السطر ده هو السطر ال24، وبنعمل في بدايته تناقص مرتين. يعني غرزة واحدة فوق غرزتين، وغرزة واحدة فوق غرزتين، ونكمل السطر عادي. السطر ال25 ثابت من 24 غرزة. السطر ال26 يبدأ بتناقص، وعدد الغرز هيكون 22.
السطر 27 ثابت من 22 غرزة. السطر 28 والأخير بيبدأ بتناقص وعدد غرزه هيكون 20. وبكده بيتكون عندنا شكل القوس اللي هيكون في الشنطة من فوق. دلوقتي هنشتغل على الحرف ده غرز سحب، سلسلة ونعمل غرزة سحب واحدة قدام كل سطر. دي السلسلة اللي كان بيبدأ بيها السطر، ودي غرزة الحشو اللي كان بينتهي بيها السطر. عدد غرز السحب دي في نهاية الصف المفروض يكون 28 غرزة. دلوقتي هنشتغل غرز حشو على الدوران ده لحد هنا. برتفع بسلسلة، الناحية اللي هنشتغل عليها دي هي سلاسل البداية وده طرف البداية. بنشتغل حشو في الحلقة الخلفية. بعد ما بيخلصوا سلاسل البداية بنشتغل حشو مقابل السطور، برضو غرزة حشو واحدة قدام كل سطر. وهنا بشتغل الحشو في الحلقة الخلفية.
لغاية آخر غرزة في السطر. بكده نكون عملنا أول سطر من جوانب الشنطة. حرف القاعدة ده مش هنشتغل عليه، هنرجع تاني عكس الاتجاه. كده اشتغلنا سطرين، هنرجع بسطر تالت. وسطر رابع. بقطع الخيط وانهي الشغل في القطعة دي. واعمل قطعة تانية بنفس الأعداد، بس المرة دي قبل ما اقطع الخيط أعلم عند الغرزة ال15 من الجنبين. وابدأ ارتفع بال15 غرزة دول سطرين إضافة للأربع سطور. ليه السطرين دول؟ لأن لازم يكون في مساحة مقابلة للسوستة تعوض المكان اللي بيشغله السوستة في الجزء اللي فوق.
دلوقتي نبدأ في الجيب، عقدة بداية و12 سلسلة. من السلسلة التانية أعمل 11 غرزة حشو، وارتفع بغرزة حشو في الحلقتين 20 سطر سلسلة، واشتغل السطر ال21 في الحلقة الأمامية بس. واتنقل على طول واشتغل غرز حشو مقابل السطور من غير أي تزايد في الركن، واعمل غرزة واحدة قدام كل سطر. واتنقل على طول برضو للناحية التانية واشتغل حشو في الحلقة الأمامية. سلسلة وارجع بسطر تاني على ال3 أضلاع اللي اشتغلت عليهم. أنا ارتفعت عمق الجيب ده من 4 سطور. وقبل ما أقطع الخيط بسيب حوالي متر هستخدمه في تثبيت الجيب. بشتغل قطعة بعرض 60 غرزة حشو وارتفاع 12 سطر. ليه 60 غرزة؟ 28 زائد 14 زائد 14 بيكون المجموع 56، زائد 4 غرز بنفوتهم في الخياطة عند الأركان، 2 في كل ركن من جزء القاعدة. لأن أي جزء بيلف بالشكل ده لازم يكون عدد الغرز فيه أكبر من مجموع الأضلاع اللي بيلف عليها، علشان تكون الزاوية دي شكلها مظبوط. فلما بنخيط بناخد 4 غرز من الجزء ده قدام غرزتين من هنا. دلوقتي بنعمل غطا الجيب، عقدة بداية و11 سلسلة. من السلسلة التانية بنشتغل غرز حشو.
آخر سلسلة بعمل فيها تزايد، وزي بالظبط ما عملت في وش وظهر الشنطة بعمل هنا، بس الفرق اني بزود غرزة واحدة مش غرزتين. بعد 7 سطور بكون زودت 4 مرات، وبيكون عدد الغرز في السطر وصل ل14 غرزة. بشتغل 4 سطور ثبات، يعني كلهم من 14 غرزة. دلوقتي ببدأ في السطر ال12 ونعمل تناقص مع بداية السطور، بنقص غرزة واحدة كل سطرين. آخر سطر هيكون من 10 غرز، ومجموع السطور هو 18 سطر. أقطع الخيط برضو بعد حوالي متر، وبشوف ايه الإكسسوارات اللي هضيفها للشنطة وأثبتها في المرحلة دي.
بخيط الجيب. الخياطة بتكون سهلة لأننا بنمشي على نفس السطر بالطول. عملت يد بطول 20 سلسلة واشتغلت عليهم سطر واحد بغرزة الحشو. بخيط الجناب بغرز في الاتجاهين في حلقة واحدة بس. بعد من هنا 14 غرزة وابدأ أخيط جزء قاعدة عشان يكون جيب جانبي للشنطة.
الخياطة هنا هتكون في اتجاه واحد برضو في حلقة واحدة. لما بوصل للركن زي ما اتفقنا بسيب من جزء قاعدة وغرزتين. مقاسات الشنطة وتفاصيل تانية كتير هتلاقوها في صندوق الوصف. أتمنى يكون الموديل عجبكم وتعملوا لايك للفيديو وتشتركوا في قناتي لو بتسمعوني ومش مشتركين.